يعطيكم العافية. كيف الشباب؟ كيف العودين؟ كيفكم يا عودين؟ كيف صحتكم؟ كيف الشباب العودين؟ الساعة 4 الصبح ببالما بده يتمنى ينزل الساعة 4 اجتماع هون بساحة النور، نمشي من هون الساعة 4 الصبح على البالما. عصيان مدني على بكره. على بكره أمني. عصيان ما أمني، عصيان مدني. هيدي هي. أمني أمني لألهم. أمني لألنا، خلص هو قصده أمني أمني لألنا. ليش يعني عصيان مدني؟ وتحية للأخ ربيع حسين، تحية لأبو سمير، تحية كل الشباب القبة وكل شباب ظهر المغار وكل شباب ساحة النور، كل شباب البقال وكل صوار اللي عم ينزل معنا، بدنا نتشكروا. واحلى علم طفت الكاميرا. بتشكركم انا على بتمنى الساعة 4 الصبح ننزل، بتمنى كلهم كلهم واطفالنا واولادنا واطفالنا واولادنا ونسواننا وبنات وأمناتنا والحشات، كل شيء في عالم نسوان. بتمنى منكم تنزلوا على بكره الساعة 4:30، بدنا نقطع البنص. بتمنى منكم يا شباب يا عودم يا شباب ويا محترمين، بتمنى منكم الساعة 4 قطع البلمة. اللي بده يحول ينزل، بس هيدي المرة، هيدي المرة البلمة ما حتنفتح باب، حنكسر رقبتنا وكسر راسنا. هيدي الطريق ما بتنفتح خلص، هيدي اخر مرة نسكر بالما وما بنفتحها. صحيح انا مني عم بنام، بس انا بدي نام. صحيح عم روح على البيت بكر، صحيح عم روح الصبح، بس عم تنفتح ورا ظهري. بس انا اكون هونيك ما بتنفتح طريق، حنكسر رقبتي. اذا بدهم يدعسوني بالمليلة روح يا دعسني بالجيب. زعفي الأبو عبد.